السلام عليكم بنات الورزازيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك بخير؟ هانيه نص لاباس. معكم نريميس بيوتي، ها المحل ديالنا، مرحبا بكم، قريبا الافتتاح. اسمحوا لي بغيت غير نسولكم واحد السؤال، الله يرحم لكم الوالدين. البارح الحد كان جا عندي المقدم، قال لي واش عندك الرخصة ديال الاصلاح؟ قلت ليه ودي راه ما عنديش انا شي اصلاح العميقه، راه عندي غير la musique بغيت نحكو واحد les couches ديال الصباغه، يعني غندير غير الصباغه. وهذا هو يقول لي لا انت الا جيتي من شي مدينة اخرى، راه حنا القانون ديالنا اللي كاين في ورزازات، راه اللي بغى يبدل الجلدة ديال الروبيني راه لازم يخلص 600 درهم ويجيب الرخصة الاصلاح، ضروري 600 درهم غير اللي بغى يغير جلده الروبيني في ورزازات. هذا هو القانون ديالنا. وبغيت نسولكم الناس ديال ورزازات، الرجال وعيالات، كنترجم ربي ومنكم تردوا عليا، واش بصح هذا القانون عندكم في ورزازات؟ واش ورزازات خارجه على المغرب او لا ما فيهاش الدستور اللي كاين في المغرب؟ وانا راه هادشي قالها ليا، واليوم كنطلب. البارح كان طالع ليا الدم وهبط ليا السكر، كنت مريضه، كان غدا غنمشي للبلديه نسول هذا السؤال، وبغيت يعطوني هاد الورقة ونشوف واش بصح كاينه. يعني باش يجي المقدم يقول لك انا اللي بغى يغير جلده الروبيني عنده في دارو خصو الشهادة الاصلاح، خصو اسميتو رخصه الاصلاح، سمحوا لي، رخصه الاصلاح، خصو يخلص 600 درهم، راه بزاف. وما فهمت، الله يرحم لكم الوالدين ردوا عليا وفهموني واش هاد الشيء بصح ولا لا. وانا زعما في اكادير راه فايت درت المحل، عندي السبا ودرت بوتيك ديال الحوايج، وفايت صلحت في داري وصلحت، ما عمرني شفت هذا القانون هذا. اللي عمل اصلاحات العميقة، ريب شي حاجه، بدل شي حاجه، يجيب الرخصه، ولكن اللي عمل شي حاجة ديال القبصه ولا حك la musique ولا دار الجليج لدارو او لا عمل سميتو ديال الماء، تغيير ديال الماء، راه ما يمكنش يجيب الرخصه. انا راه ما غيرت حتى شي حاجة الا غيرت البريزات، حيت هذوك اللي عندي غير امنين، وعملت الصباغه، راه مازال كاع ما كمل الصباغ، يلاه دوز l'enduit. وهذا سميتو هذا الجليج هذا حكيتو لمعتو، كان فيه سميتو ماشي جليج هذا la musique، كان هاد la musique هذا كان موسخ وحكيتو ودرت ليه ال cirage فقط لا غير، هادشي اللي عملت. وها هي البلاكه ديالنا نوريميس بيوتي باش تعرفوها. والله يرحم الوالدين ردوا عليا، الله يرحم الوالدين بهذا السؤال هذا اللي سولته. وها هي البلاكه.